كابتن ناصر عباس، مساء الخير، تحياتي وتحيات المهندس عدلي. تحياتي حضرتك ابراهيم بيه وتحياتي الباشمهندس عدلي وكل مشاهدي قناه الاهلي في كل مكان. قول لي يا كابتن سريعا كده نقطه نقطه اهم التعديلات ورايك ايه؟ تمام. ابراهيم بيه خلينا نتكلم في التعديلات. ايه الهدف الاول سريعا كده؟ احنا قلنا الهدف هو تعزيز الانضباط وتقليل الاحتجاجات. 2 القضاء على اضاعه الوقت. 3 تقليص الهامش الخطا، وهنا عمل توسيع في حكام الفار التدخل في بعض الحالات. نمرة 5 تعزيز وتيرة المباراة أو سرعة إيقاع اللعب. ده الهدف من التعديل. تمام. طيب نروح للمادة 3 وهي خاصة بالتبديل، وده شيء مهم جدا يا ابراهيم بيه. بنقول إيه؟ بنقول إن هنا المادة بتنص على ضرورة مغادرة اللاعب المستبدل لميدان اللعب في غضون 10 ثواني. 10 ثواني. اللاعب المستبدل 10 ثواني يخرج فورا لمنع إضاعة الوقت وتعطيل إيقاع يعني مجرد ما الحكم الرابع يرفع رقمه عليه يخرج عليك. بسرعه. الله عليك. بمجرد بقى ايه؟ رفع. طب انا مثلا عندي مثلا لوحه التبديلات، بمجرد ما اللوحه تطلع في 10 ثواني اللاعب يخرج. عد 10 ثواني. انا طيب. ما عنديش لوحه تبديلات. ماشي. في ماتشات المحترفين ما فيش فيها لوحه تبديلات، هنعمل ايه؟ ايوه. يبقى من ساعه ما الحكم يشاور بحسب ال 10 ثواني. وهنا على اللاعب المستبدل يخرج منين؟ اقرب خط. اقرب نقطه على خط حدود الملعب. ما لم يطلب الحكم خلاف ذلك. ماشي. نقطه مهمه على فكره. ماشي. كتير يعني ممكن انا النهارده عشان يطلع من اقرب نقطه ممكن تكون في خطوره على سلامه اللاعب. انا كحكم ممكن اطلعه من حته ثانيه عشان ما يتعرفش بالاصابه. ده بالنسبه لي. طيب هنا بقى في نقطه مهمه. لا هنا في الجزئيه ديت اللاعب تباطأ وهو خارج، ايه العقوبه؟ ممتاز. تباطأ، يبقى هنا اللاعب البديل مش هينزل الا بعد دقيقه. طيب يعني المتباطئ يخرج واللي هينزل يستنى دقيقه كمان. يستنى. خد بقى اللي جاي دي بقى. مفيش كارت للخارج؟ مفيش كارت للي خارج؟ ممتاز ممتاز. هنا اذا بلغ اللاعب اللي هو المستبدل في الخروج يتم اشهار ليه البطاقه الصفراء مباشره. تمام. طيب اللاعب اللي هينزل ده ابراهيم بيه عدلي بيه ينزل بعد دقيقه، يعني المباراه بتستأنف وبينزل بعد دقيقه. خلي بالك الدقيقه دي ممكن تبقى دقيقتين، ممكن تبقى 3 لو اللعب مستمر. برافو عليك. طيب انا ليه بقول الكلام ده؟ لان البديل ما بينزلش الا عند ايقاف المباراه، ايقاف اللعب. تمام. ده الفرق بين اللاعب البديل واللاعب المصاب اللي انا هاجي له الوقت. طيب. يبقى اذا انا النهارده في مباراه مثال حصل في مباراه اليابان وايسلندا. دي 86 تم تسجيل هدف لليابان بسبب هذا التعديل. ان اللاعب المستبدل اتاخر وبالتالي اللاعب اللي بره استنى لما اللعب يستأنف، في لعبه ما استأنفش. ده الهدف ان انت بتحافظ على وقت المباراه. ممتاز. البند الثاني في التعديل نروح للاعب المصاب. هنا المصاب هنا اذا تم علاج اللاعب المصاب في الملعب يخرج خارج ميدان اللعب. نفس الشيء ما بينزلش الا بعد دقيقه. تمام. بس هنا في فرق بقى ما بين اللاعب المصاب. اللاعب المصاب ينزل اثناء المباراه ومش اثناء توقف المباراه، يعني بعد دقيقه ينزل باشاره من الحكم، طبعا بيكون تمام على حسب راي الحكم في منطقه محايده بينزل لاعب مصاب. ده الفرق ما بين اللاعب المصاب اللي بينزل والمستبدل العادي واللاعب البديل. طيب الشيء المهم الثاني نروح لقصه اللي هو الفار. وهنا عمل توسيع شويه في اختصاصات الفار. ايه بقى يا سيدي؟ احيانا بتيجي ركله ركنيه غير صحيحه، كورنر غير صحيح. تمام. بيجي منها هدف وده بيبقى فيه قرار ظالم للاعبين. هنا الفار عليه التدخل بسرعه وفورا وما ياخرش اللعب. يعني لو انت شايف ان الركله الركنيه ديت مش قرار صحيح عليك انك انت تبلغ الحكم ان دي مش ركله ركنيه، ويلغي الهدف. لازم تدرك في لائحه المسابقات يا ابراهيم بيه عدلي بيه. لازم تدرك في لائحه المسابقات. طيب في حاجه ثانيه. طب لا الجزئيه ديت، هل التدخل للفار في الكورنر اذا اسفر عن هدف ولا اي كورنر غلط يتدخل؟ قبل ما تتلعب الركله الركنيه يا ابراهيم بيه. قبل ما تتلعب. يعني انت شايف ان دي ركله مرمى، الحكم ادى ركنيه، انت على طول في الكوميونيكيشن بتقول له الحق بسرعه. مش كورنر. دي مش ركله ركنيه، دي ركله مرمى. تمام. يبقى تم ادراج الكورنر ضمن اختصاصات الفار. ولا بد ان هي تدرك في لائحه المسابقه. على فكره ده نص في القانون، بس ممكن لائحه المسابقه عندك لازم أن تدرك هذا البند في لائحه المسابقه تقول ان الفار يتدخل. طيب. تمام. لاعب عنده انذار
والحكم اشهر ليه البطاقه الثانيه ثم البطاقه الحمراء. هذا الانذار غير صحيح. الفار يتدخل لتحديد الهويه. لا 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 لا، مش تحديد الهويه. الحدود انا جاي لك فيها. انا مثلا لاعب عنده انذار وانت اديت انذار وهو ما ارتكبش مخالفه، اديت الانذار الثاني واديته البطاقه الحمراء. ما كانش بيتدخل في الاصفر، دلوقتي هيتدخل لو ده الاصفر الثاني. ممتاز. يعني هنا بس لحظه، الاصفر الاولاني ما يتدخلش فيه؟ لا. طب ما ممكن الاصفر الاولاني هو اللي غلط والاصفر الثاني صح. الله عليك الله عليك، وده اللي انا قلته في تفسيري للتعديل. قلت ان ممكن الاولاني يبقى غلط ولكن هو بيروح للثاني ليه؟ لان الثاني دوت بيصفر عن بطاقه حمراء اللاعب بيخرج. الاولاني ممكن اللاعب ما يخرجش، ممكن اللاعب يلعب بانذار ومش هيصلحه باثر رجعي. بالظبط كده. اذا تدخل الفار في حاجتين: ركله ركنيه او البطاقه الثانيه المباشره اللي هي الكارت الاحمر. تمام. الحاجه الثانيه المهمه جدا وهي الفرصه المحققه. الاول كنا بنقول ايه؟ لو اللاعب رايح منفرد تماما وتم ارتكاب معاه المخالفه والحكم اعطى اتاحه الفرصه، هنا بنرجع بندي انذار للاعب المدافع. ايوه. قال لك لا، لو تم تسجيل منها هدف، اللاعب المهاجم سجل هدف وانت اديت الفرصه، ما ترجعش بالانذار للاعب اللي ارتكب المخالفه. تمام؟ ده بالنسبه للموضوع بتاع الحاجه الثانيه في ركله الترجيح او ركله الجزاء. التعديل اللي حصل فيها كالاتي: اللاعب اللي هو المسجل او اللي هو بيسدد ركله الجزاء وحارس المرمى. احنا قلنا لو في خطأين في وقت واحد من الاثنين بينذر اللاعب اللي هو بيسجل. تمام. الحارس ما بينذرش. هنا القانون قال لك لا، ولا هنا انذار ولا هنا انذار، بتحسب ركله حره غير مباشره بس على اللاعب اللي بيسجل ركله الجزاء. ده بالنسبه يعني ايه يا كابتن؟ يعني ايه؟ يعني احيانا نيجي مثلا لاعب يسدد ركله الجزاء عمل حاجه اسمها التحايل. تمام. او الخداع. الخداع. اللي بيجي عند الكره وبيقف وبيموه وما بيلعبش وبعدين بيلعب. هنا القانون واضح على طول، اندايركت وبطاقه صفر. طيب في الوقت دوت حارس المرمى يعني انت مش بتلغي الضربه ده بس انت بتحسبها ضربه حره غير مباشره عليه على طول. في القانون القديم انت كنت بتدي اللاعب ده انذار وبتحتسب ركله حره مباشره. طيب لو الحارس المرمى اتحرك في نفس الوقت قال لك خلاص يبقى انا ولا هدي انذار هنا ولا هدي انذار هنا. ده لو الاثنين غلطوا. لو الاثنين غلطوا يعني خلاص يبقى مفيش انذار، يشيلوا بعض. ركله حره غير مباشره فقط. بدون انذارات. ده بالنسبه لي ضربات الجزاء. نيجي يعني مهم جدا. يعني يا كابتن مش هنشوف التمويهه بتاعت ان حد يجري ويجي قبل الكره يهدي شويه عشان يخدعه؟ لا، في فرق يا باشمهندس يا استاذ علي يا بريمبي. انا النهارده باجي ممكن اقف قبل اللعبه قبل ما اروح عند الكره، اقف مرتين ثلاثه، بس ساعه ما اروح عند الكره واعمل ارتكاز اشوط على طول. لا، هو اللي انا بقصده ايه؟ انت بتروح عند الكره وبتقف خالص ورجلك بتتموه، ما بتحاولش تلعب، بتموه الحارس وبعدين بتلعب. هنا بحاسب اللاعب على الخداع. طيب نيجي بقى في ركله المرمى وركله رميه التماس اللي هي الماده 15 والماده 16 من قانون كره القدم. رميه التماس 5 ثواني، في غضون 5 ثواني انت كلاعب ما اطلقتش الكره في رميه التماس بتتحول للاعب المنافس. طب خمس ثواني من امتى؟ من اول ما بيمسك الكره؟ عد المرئي تنازلي، يعني انا كحكم برفع ايديا وبشاور له كده 5 4 3 2 1. ما لقيتش رميه التماس بتروح للفريق المنافس. ده من اول ما مسك الكوره؟ من اول من اول ما مسك الكوره خلاص عنده كده الامكانيه ان هو يلعب رميه التماس. له 5 ثواني بس والا يبقى فاول اوت. يبقى بدي رميه التماس. كذلك ركله المرمى. نفس الشيء اذا تاخر ركله المرمى عن 5 ثواني الهاني سليمان بقى بتروح لركله ركنيه. الركله الركنيه ممكن يجي منها هدف. فاذا هنا النهارده انت كحارس ليك 5 ثواني بس. 5 ثواني عشان تطلع الكره من عندك على طول، مفيش تاخير. هتاخر هديها ركله ركنيه للفريق المنافس، كورنر عليك. بالظبط كده. تعديلات جميله جدا، وهي زي ما قلت لحضرتك الهدف سرعه اداء. ده بدل ال8 ثواني ولا ال8 ثواني؟ لا 8 ثواني لا، في فرق. انا بقصد ال5 ثواني اللي هي الركله الركنيه الثابته الثابته، ضربه المرمى الثابته. انما ال6 ثواني ده استحواذ الكره في ايد الحارس. انما برافو عليك يا ابراهيم بيه. يا باشمهندس انا اسف. دي فرق ما بين ده برافو عليا انا مش عليه هو.
الركله الثابته والركله اللي هي اثناء المباراه. زي ما قلت لحضرتك هي تعديلات جميله جدا. لا طب استناني بقى، حركه البق واللاعب اللي بيحط ايده على بقه ممتاز بقى. انت اتكلمت بقى، بص بقى عشان انا اقول لك ان في فرق، ان الناس خلطت ما بين التعديلات نص القانون وتعليمات البطوله يا ابراهيم بيه. يا باشمهندس، تعليمات البطوله اللي هو السلوك اللي هو التميزي اللي هو الغير لائق اللي هو بيبقى مش كويس. يعني في تشابك، في تشاجر، اللاعب حط ايديه على فمه وهنا بياخد بطاقه حمراء مباشره. بس دي مش في التعديلات، دي في تعليمات البطوله، خلي بال حضرتك بس. دي في تعليمات البطوله. يعني ممكن ما نلاقيهاش في بطوله ثانيه. بالظبط كده، يعني تعليمات البطوله تبقى تعليمات خاصه بالبطوله اللي بتتلعب يا ابراهيم بيها يا باشمهندس، خلي بالك. زي مثلا قال لك بس ازاي يا كابتن، بعد اذنك يا كابتن، ازاي تغيير او تعديل هيحصل يرقى لدرجه طرد لاعب ويكون فقط خاص بالبطوله دي؟ ممتاز. هنا قال لك ايه بقى؟ قال لك احنا هنجرب وهنجرب كمان حاجه ثانيه مهمه. لو الفريق انسحب يا ابراهيم بيه. دي نقطه مهمه جدا. لو الفريق انسحب مثلا 4 خرجوا من اللعب انسحاب نتيجه قرارات، ده اللاعب اللي هيخرج بره الملعب يحرض على الانسحاب ياخد كارت احمر، بطاقه حمراء. دي برضك تعليمات وليس في القانون، في النص دي تعليمات خلي بالك، ولكن هتدرك بعد تجربه، هتدرك في نصوص القانون. طب مدارات البق ديت علشان الالفاظ العنصريه او اي شتايم؟ فندم هنا زي ما قلت لحضرتك هنا في اهداف من التعديلات، زي ما قلت اللي هو او التعليمات اللي هي شيء مهم جدا يا ابراهيم بيه، اللي هو في البدايه خالص قال لك ايه؟ مكافحه السلوك التميزي وغير اللائق بتوقع عقوبه البطاقه الحمراء مباشره. فاذا التعديلات بامانه حاجه كويسه جدا. بس زي قال الباشمهندس عدلي حاجه نقطه مهمه جدا، انت قلت لي ارجع بالانذار الثاني راجعه. طب الانذار الاولاني انا ما عنديش سلطه ان انا اراجعه، دي شيء برضك مهم، يجب ان هم يحطوا له يعني حاجه، لان الانذار الاولاني بالمره يبص عليها يعني. لا ما اصل دي يعني ممكن الحكام بقى يدي لك انذار كده ملوش لازمه والتاني يبقى صحيح، والتاني يبقى صحيح وتطرد. هو ده اللي احنا بعد ما شفنا التعديلات يا باشمهندس عدلي اتكلمنا في الجزئيه دي اللي حضرتك بتتكلم فيها. انا شايف انها تعديلات اسمها تعقيدات، هتعطل التعديلات اللي بيقولوا عليها دي، هتعطل اكتر. ليه؟ هتسرع اللعب. لا انت بيتهيألك انت عشان تقف تطبق كل حاجه من دي هتعطل، وانت فاكر انك انت لما تعاقب على دي وتعاقب على دي وتعاقب على دي بس هتسرع اللعب يا استاذ ابراهيم. لا في ضربه المرمى هتتاخر ولا في الاوت هتتاخر. كره القدم هتبقى عامله زي الباسكت، الفاول بيحصل انت مش عارف ايه اللي هيحصل بعد انت بتفهم حاجه في الباسكت؟ لا انا بقى بتفرج بلاقي فاول مش عارف ليه ايه اللي حصل، وحاجه تاني واحد يتعور ما بياخدش فاول. طيب انا بس حته الفار هي اللي تهمني. انا قريت حاجه فهمتها انك انت الفار مش هينده حد، لكن هيدوا لكل كوتش مرتين زي الباسكت والفولي وكده، يعمل تشالنج انه من حقه يطلب اللجوء للفار على لعبه شاكك فيها. فاذا كان رايه سليم ما بتتخصمش المره دي. نقطة مهمة جدا باشمهندس عدلي اتكلمت فيها، وهي حاجة اسمها الفار سبورت. الفار سبورت غير الفار. الفار سبورت غير الفار. ايه هو الفار سبورت؟ اللي تم اخيرا تطبيقه في بطولة الامم الافريقية للناشئين في المغرب، وتم تطبيقه في كأس العالم للناشئين والشباب. الفار سبورت حضرتك بتحكي عليه فعلا المدير الفني بيبقى عنده تشالنج في بطاقتين، هو اللي بيعترض، شايف ان هو مثلا ليه ركله جزاء الحكم ما حسبهاش، هو اللي بيرفع الكارت للحكم الرابع وبيقول له انا بعترض ان ليه ركله جزاء، وبالتالي هنا المباراه بتقف والحكم بيروح يشوف على الشاشه، لو ليه حق فعلا بيرجع يحسب ركله جزاء. طب ايه الفار سبورت وايه الفار؟ الفار سبورت هنا اللي بيبتدي الاتحاد الدولي بيشتغل عليه. ليه؟ لان تكلفته اقل بكتير من تكلفه الفار. انت الفار النهارده عندك شركه مسؤول عن الفار، عندك سيستم، عندك عربيات، بيكلف في المباراه $3000 او $4000. الفار سبورت الاتحاد الافريقي عاوز يعمله ليه؟ عشان افريقيا يمكن 6 دول بس اللي بيطبقوا الفار والباقي ما بيطبقش. قال لك انا اعمل فار سبورت اللي هو ايه؟ ما بيبقاش في حكم للفار في كابينه الفار يا باشمهندس.
اللي بيبقى في كابينه الفار هو الاوبريتور فقط لا غير. والاحتجاج بيجي من المدرب هنا او هنا، وبناء عليه انت كمدرب بشطارتك عرفت تحتج على قرارات الحكم، خدت اللي انت عاوزه. طب انت النهارده كمدرب ما عندكش فكره عن القانون، خسرت البطاقتين. زي ما قلت الهدف هنا الاتحاد الافريقي عاوز يطبق الفار سبورت في كل البطاقات اللي جايه، سواء في الكونفدراليه الافريقيه او في دوري الابطال، حتى لو في دور المجموعات. لكن عربيه الفار فيها كل الامكانيات انها تجيب كل الزوايا. هنا الفار بقى بيبقى عندك 2 حكمين في الفار او 3، وعندك مثلا 12 كاميرا او 16 كاميرا. في الفار سبورت العربيه بتبقى مجهزه نفس تجهيزات الفار بان الكاميرات هم ويغطوا كل الزوايا. هنا الفار سبورت ممكن مش شرط ان انا العب ب 16 كاميرا او 12 كاميرا او 8 كاميرا، ممكن العب ب4 كاميرات، وده بردك توفيرا للنفقات. لما قلت لحضرتك ان الفار سبورت اقل تكلفه من الفار، اذا زي ما قلت كمان، وكمان في ميزه، الفار فيه 3 حكام او في حكمين، الفار وايه فار. في الفار سبورت اللي قاعد في الكابينه هو اوبريتور فقط، واللي بيعترض على الحاله التحكيميه هو المدرب او المدرب هنا او هنا. ده اللي هو الاتحاد الافريقي بيسعى عليه عشان يبقى في توسيع لتطبيق الفار سبورت في بطولاته في البطولات الافريقيه. تمام يا كابتن، شاكرين جدا يا كابتن ناصر هذا الايضاح عن تعديلات مهمه جدا. الجمهور هيتابع البطوله وهيشوف تاثيرها ان شاء الله. اشكرك يا باشمهندس، اشكرك يا باشمهندس. شاكرين يا حبيبي.